السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رسميا رئيس الجمهورية السيد عبد المجيد تبون يطير إلى روسيا اليوم الثلاثاء لملاقاة فلاديمير بوتين لمناقشة عدة أوضاع، منهم ملف الإفريقي كليبيا والملف الخليجي سوريا وعدة ملفات، ومنهم الحرب الأوكرانية الروسية. نعم، هذا عدة ملفات راح يتكلم عليهم عبد المجيد تبون، منهم الأسلحة والى آخره. وملك المغرب في الزريبة تاعو لم يخرج من الزريبة تاعو إلا إلى قصره في الإليزي باريس. نعم، هذا ما كان يروح من الإليزي من فرنسا للزريبة المغربية، يروح ويجي يروح ويجي. والأخير سمح في الحكم وذهب إلى الغابون. محمد السادس كما تعلمون سمح في الحكم لأنه الحاكم الفعلي للمغرب هو أزولاي، والكل يعلم من هو أزولاي، هو الحاكم الفعلي للمغرب. شتو الذي يخدم في الواقع على المواقع؟ الجزائر تخدم في الواقع. نعم، أما المغرب تتكلم إلا عن في المواقع، ما عندها والو، زريبة في خانزة مطاشة. هذا ما كان ما عندها. محمد السادس هرب وسمح في الحكم لأنه يعرف أن أزولاي لديه هو اللي يحكم في المغرب، والجزائر هيبتها وتبون شتو كيف هيبة تاعو راه في روسيا اليوم، طار روسيا إن شاء الله. عدة أوضاع يتكلم عليهم. هذا هما بعدوا العياشة، بعدوا عن المواقع، ما تكذبوش في المواقع، ما تكذبوش، هضروا الصح كما الجزائر دير وتنفذ. كي تقول الجزائر كي تقول كلمة تنفذها، مش كيما انتم قال بلا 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 حتى تبقاو ضحك. تحية الجزائر، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.